بس في نقطة، أنا عندي الثيكنس أو سماكة البلاطة بتاعت الدور الأرضي كام 32 سنتي. الثيكنس بتاع الرب 32 سنتي، فالمفروض أطرح من 3.35 ده، هطرح منهم 32 سنتي. هنضيف بقى كده 2.32 عشان منفعش أطرح يعني السالب مع السالب بموجة زي ما احنا اتفقنا هتساوي 3 متر و3 سنتي. 3 متر بوينت و3. طبعا باختصار بجيب المساحة الكلية للأعمدة في ارتفاع العمود. طلع عندي الكمية دي. في عندي عملية الجراوند فلور. مساحة الجراوند فلور نفس القصة، نفس الحوار. هتبقى نفس المساحة، لكن باخد ارتفاع دور كام 83. هضيف عليهم 10 سنتي يبقى 93 ناقص 32 سنتي يبقى 93 ناقص 32 سنتي يبقى 3.85. 3.85 وتبقى نفس المساحة. عند الدور اللي بعديه الفيرست فلور كولوم. اكسبلود عشان اعرف اشتغل عليه. نلغي الدايمنشن لاين الابعاد الكبيرة، كويس اسمه كبير. ده الفيرست فلور كولوم. هجيب الأعمدة الفيرست فلور نفس النظام. هعمل ليه ايزو. كان في هنسمي لير تانية اريا 2، نخليها باللون برتقاني، نخليها كده سي. هعمل بي او عمل لي ايزو. عمل لي ايزو لللير اللي احنا عملناها دي. عمل تي اي ار، نعمل سيلكت لكل الأعمدة، انتر. طلع عندي المساحة الكلية، اخدها كوبي واروح اعملها في الاكسل بتاعي الجميل. اعمل هنا ايه بيست the first floor column. كم ارتفاع الفيرست فلور كولوم؟ نعمل لي اون 7.5 ناقص 3 كام؟ كانت 3 وكام 80. 83 7.5 ناقص 83 لا 80 يساوي 73. أشيل منهم الثيكنس سماكة البلاطة 3.38 ده ارتفاع. أخدها قوي وأروح أعملها في الإكسل بتاعي نفس
لسه عندي الايه العمود اللي بعد كده، العملية السقف الأخير عملها اكسبلود عشان اشتغل عليها. اكسبلود، طفينا اللير، اخدنا اللير دي، اخد دي عشان اعرف اشتغل بيها. الريكتانجلر جميل، مربع جميل، اعمل بي او عشان اجيب طبعا انا بعمل بيه البوندري ده علشان بدل ما كل شوية اجيب عمود وممكن يحصل اخطاء في يكون اتنين لير فوق بعض والكلام ده، فيفضل اعمل لير تانية جديدة واعمل عليها البوندري، وبعدين اسلكت واختار اللير دي، وبعدين اجمع منها المساحات اللي عايزه. بعمل لها سلكت تي اي ار كوبي، بيست، يدك كولم، ارتفاع الدك كان بقى ليون، كام هنا منسوب مش واضح هنا، بس هو نفس المنسوب نفس ارتفاع الدور التاني ده، شكله اتحذف. منسوب هو كام؟ 3.38. بيست، نجمع كده الأمون دي كده، خليها باللون الأحمر، الكولم لون أحمر. نعمل سمشن لننزل الحاجات دي بس. يبقى توتال فوليوم كام؟ 101. اخش على الشيت بتاعي، شكل ما عرفتهاش قوي، بيست. في عندي أحواض مسلحة ما تمش حسابها، أنا هحسبها هنا تاني برضو. insert wall، كم نشوف ارتفاعات الوول كده كم. مساحة الحيطة دي المساحة بتاعتها، هضربها في طبعا هضربها في ارتفاع كل الحوائط. طب اخد دي كده قوي، بس نسمي دي ايه؟ وول شير وول
شير وول. طبعا المساحات ده هنشيلها. الارتفاعات دي ارتفاعات الأدوار مش هتختلف معايا، نفس ارتفاعات الأعمدة، لكن هاخد هنا المساحة بتاعت ال TAR المساحة الكلية، هاخدها كوبي واحطها هنا. بيست عندي مساحة كلية للحوائط 25 متر. هذه المساحة كلية للحوائط 25 متر مكعب. ما شاء الله ما فيش أسرع من كده. عندي حوائط سندة insert، نسميها شير وول. شير for retaining wall. فينا حواضن المسلحة للretaining wall، نلاقيها في ايه؟ في البيزمنت اللي تحت. ادي الretaining wall من اول هنا ده كله. ناخد موف كده، هنشيل الحاجات البعيدة، نعملها تريم TR تريم. دي يبقى دول ده محيط الريتيننج وول الحواضن السندة اللي هي دي. ده حيطة ودي حيطة. هي RW1 دي الحواضن السندة رقم 1. ده على المحيط كل ده. اللي هعمله هجيب الطول الكلي ليها في الثيكنس بتاعها في الارتفاع. في امر ظريف جدا اسمه توتال لينس، بجيب الاطوال المختلفه يعني مره بكبسه واحده او بضغطه واحده.